عليكم، صباح الخير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم واحد السندويشات اللي تيطعمروا هما خضرين ويمكننا نكونجليوهم هما خضرين اللي عندو الوليدات المدرسه. عندي هنا نص كيلو ديال الدقيق، عندي الحليب، كاس ديال الحليب دافي ولكن غنقول لكم شحال هزات لي العجينه. عندي الخميره د العجينه غندير معلقه على حساب الجو بارد، عندي بيضه وشويه د القريصه د الملحه، وعندي 4 كاس ديال الزبده، وعندي خماره وجوج معالق ديال سنيده. غنبدا على بركه الله. نديرو بيضه، ندير معلقه صغيره د الملحه، معلقه د الخميره كبيره. الجو دابا راه بارد باش يخمروا لنا دغيا، وغندير واحد 2 معالق سنيده، غندير خماره وحده غتيجيو زوينين وخفاف، وغنضيف 4 كاس ديال الزبده مذوبه، وغنجمعها بالحليب الدافي. بسم الله. درت كاس د الحليب وراني زدت ثاني، راه ما هزتوش. انا درتكم غنقول لكم شحال د الحليب، تقريبا 2 كيسان د الحليب دافيين. كتكون العجينه شويه مطلوقه ما تكونش قاصحه. زدت لي 2 كيسان ونص ديال الحليب، الكيسان ديالهم. العجينه ما كتحتاجش تدلك، كنخليوها تخمر. المره الاولى ملي كنجمعوها راه كتكون شويه مطلقه، ولكن ملي كتجمع راه كتقصر. العجينه ديالنا كندلكوها غير شويه. دابا غنغطيها ونخليها تخمر ونرجع معكم على ما نبغي نطيب الحشوه ديالي. البنات دابا على ما تخمر لينا العجينه غنطيب الحشوه ديالي. عندي هنا واحد البصله كبيره، البزار، الملحه، واحد 2 وريقات سيدنا موسى، وعندي 4 ديال الكفته. بغيتو ديرهم بلادان د الحشوه راه اللي بغيتو نتوما واللي كيبغيو لكم وليداتكم. دابا غندير هاد البصله متشحر وغنصوب معكم الحشو. البنات ها هي البصله ديالنا طاحت مزيان. المهم الحشوه راه قلت لكم اللي بغى، انا نوريكم الطريقه وانتم على حساب وليداتكم باش تياكلوا. غنديروا لها الكفته بسيط، نحطوها مزيان. دابا غنزيد الملحه والبزار، ندير شويه ديال الملح والبزار. وراه قلت لكم غنعاود نقولها لكم، راه الحشوه نتوما واللي تيبغيو وليداتكم، كاين اللي تيبغي الدجاج، صوصيط، اللي بغيتو ديروا فيها راه كتجبدوا. واجده دابا على ما تخمر لينا العجينه باش نوريكم الطريقه ديال لاكاط كي غنديرو نعمروهم. ها هي الحشوه ديالنا واجده هكا. تنحتاجو معها الفرماج. انا غنوريكم دابا الطريقه ديال على ما تبرد لينا الحشوه شويه، غنوريكم الطريقه ديال التعمر. هانتوما البنات العجينه ديالنا راه خمرات. دابا غنشكلوها على شكل كويرات. غنقول لكم شحال عطاتني من كويره.
المهم بغيتوهم صغيورين غديروهم، كاين تيديرهم للكوتي صغيورين. انا كنديرهم للمدرسه للدراري اللي كندو الوليدات تيتغداو في المدرسه. والله الا تينفعوني بزاف، تيكونوا عندي في كونجيلاتور. هما غنقسمهم، غنبدا ندير هكا، نجمع العجينه بحال هكا. ها هي بحال عجينه المسمن، هي كبيره شويه ساندويتش على حسب وليداتكم. ونحطهم يستراحوا، ونكمل معكم الاخرين ونحطهم يستراحوا شويه، ونبدا نعمر وغنوريكم الطريقه كي ديروا تكونجليوهم. نطرح معكم دابا العجينه، عطاتني 8 ديال لي ساندويتش. انا راه بغيتهم اليوم للغدا، ولكن غنوريكم واحد الطريقه باش تكونجليوهم هكا خضرين. كنرقوهم حيت راه تيخمروا باش ما تيجيوش غلاظ. كنحاولوا نديروهم طوال شويه هكا، نتوما تشوفوا كيفاش الطريقه، وميمطو تنكبروهم. باش نكثر لهم الدقيق باش كيتحمروا. بهذا الشكل. دابا غنبدا نعمر. نتوما غناخذ لافرس ديالي. قلت لكم بالنسبه لافرس راه ماشي ضروري ديروا هادي، ديروا اللي عجبكم، شوفوا وليداتكم اش تيبغيو. وغندير انا راه ما تنستعملش الكيتشوب بزاف، راه ما صحياش. غندير صوص طوماط اللي بغا يديرها. صوص طوماط غنخلي لكم لا غوسيت ديالها في صندوق الوصف. ولا ما بغيتوش ديروها ما ديروهاش. انا راه تيبغيو الدراري الكيتشوب، في بلاصه الكيتشوب تندير وتندير داك الفرماج ديال لي ساندويتش. هو دابا غنجمع الساندويتش ديالي وغنجي حتى لهنا وغندير هكا باش كيجي واحد المدير. كنثبت هذا مزيان من هنا باش ما تيتحلش، وتندير هكا. ها هو الساندويتش ديالي واجد. هذا غنوريكم طريقه الكونجيلاتور. تنكون حاطه واحد البلاطو في الكونجيلاتور ولا الاسيت ولا اللي بغيت. تنبدا نكونجليهم قبل ما يخمروا. هكا تنكونجليهم كونجلاو قبل ما يخمروا. ملي كنحطهم في كونجيلاتور في شي بلاطو تيتكونجلاو، راه تنجمعهم في لي بلاستيك هكا حتى كيتكونجلاو. تنجمعهم فاش كنبغي نجبدهم، تنجبدهم تنحطهم يخمروا واحد 3 سوايع على حسب الجو، وكنطيبو. طريقه الطياب انا غنوريكم. انا راه ما غنكونجليهمش اليوم حيت بغيتهم للغدا، داكشي علاش ما غنكونجليهمش. ولكن بصراحه راه تنقادهم كثار وتنكونجليهم، وتيبقاو ليا واحد 15 جوغ 20 جوغ على حسب نتوما وشنو استعملتهم. بالنسبه لي عندو الوليدات كيقراو راه تينفعوا، تجي من الخدمه كتجبديهم يخمروا على ما تتبغي تنعسي كطيبيهم ليهم، ولا الصباح دغيا راه ساهلين. نعاود معكم واحده اخرى. ولا كانوا جايين عندنا الناس الكوتي راه تنديروهم صغيورين حتى هما راه تيجيو زوينين. يمكن نعمروهم بالطون بالدجاج. نعاود معكم هادي.
ايوا انا بغيت تكونجليهم راه تنبدا لي صوبطه تنديرها في البلاطو في الكونجيلاتور، ما تنخليهاش محطوطه تتخم باش ما تخمرش، حيت ما نبغيهاش تخمر، تنبغي نطيبها. ندير معكم واحده اخرى. في رمضان راه تينفعوا، الله يدخلوا علينا بالصحه والسلامه. كتقادي كونتيتي وتديرها في الفريغو كيتجبدي. الا ما عندكش هذا راه يمكن لك ديري فروماج حمار، ديري اي فروماج كتستعمليه في الدار يمكن لك ديريه. نجمعوا هاد الجنيبات وتنبسطوا هنا وتنمشي بحال هكا، وديما تنجيب هادي لتحت وكنحاول نسدها مزيان، وهذه اللي غتكون من التحت باش ما كيتحلوش. ها هما، وغنوريكم حتى الشكل النهائي تيخمروا. البنات ها نتوما فاش خمر الخبيزات ديالنا لي ساندويتش غندهنهم. ناخذ بيضه كامله تنضربها وتندهنهم، تنقربها مزيان وتنديرهم تندخلهم للفران درجه 180، يكون الفران سخون، ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي ديالهم. هانتوما هذا هو الشكل النهائي ديالهم، هكا تيجيو صراحه باقيين سخان. هادو هما الساندويتش ديالنا راه تيخمروا تيجيو غزالين وخفاف، يبردوا شويه وغنقسم معكم شي واحد باش تشوفوا، وبالصحه والراحه، وكنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. هو هذا الشكل النهائي ديالهم، ها هما شوفوا من الداخل كي تيجيو غزالين وخفاف. عجينتهم خفيفه بزاف، وما تنساوش ديروا لي لايك وتابوناو في لاشين. كنتمنى تجربوهم، راه غيعجبوكم بزاف وغيعجبوا حتى وليداتكم. تيجيو رائعين وهشاش ورطبين، وخا تكونجليهم راه فاش تيتجبدوا كيخمروا راه تيكونوا نفس الشكل. ها هو شكلهم النهائي، وبالصحه والراحه.